أجرك على قدر نصبك. ده بيقول للسيدة عائشة رضي الله عنها، يعني على قد ما تتعب وعلى قد ما يبقى فيه ايه الأجر. طيب هم خدوا قاعدة من هنا الفقهاء، قال ما كان أكثر فعلا كان أكثر أجرا. يعني الحاجة اللي أفعلها أكتر يبقى أجرها إيه أكتر. يعني مثلا الوتر تصليهم 3 ركعات مع بعضهم كده ولا ركعتين وركعة؟ مين اللي أعمله أكتر؟ ركعتين وركعة. هتزود التكبير والنية مش كده والتشهد والسلام، يبقى أنه أفضل؟ ركعتين وركعة. فهمت؟ الصلاة في النفل لما يبقى فيه صلاة نفل، ممكن النفل الواحد يصليها وهو جالس، ممكن تصليها جالس بدون عذر، بس هتاخد قد ما الواحد بيصليها واقف. استثني من هذه القاعدة حاجات كانت أقل في الفعل وأكثر في الإيه؟ في الأجر. يعني النبي عليه الصلاة والسلام قال إن اللي يصلي جماعة ياخد ثواب 25 مرة من اللي بيصلي لوحده، مش كده؟ طيب في واحد صلى لوحده صلاة الظهر 25 مرة، وواحد صلى الظهر مع واحد جماعة كده، مين أكثر فعلا ومين أكثر أجرا؟ اللي صلاها جماعة، مع أن التاني صلى 25 مرة. إنما الإيه؟ قراءة سورة صغيرة أفضل. يعني مثلا في الصلاة أنه أحسن الواحد يقرأ سورة صغيرة ويختمها ولا يقرأ حتة من سورة طويلة؟ لا، سورة صغيرة ويختمها. يعني قراءة سورة صغيرة قل هو الله أحد وتختمها سورة قصيرة، يعني فيش طبعا في الصور صغيرة، لا كل الصور كبيرة. طبعا القصر في السفر أحسن من الإتمام، لأنه هو في السفر بيقصر وياخد ثواب أحسن من اللي بيتم. قال صلى الله عليه وسلم أجرك على قدر نفقتك. يا سلام. طب انت مين بقى اللي اتقال له أجرك على قدر نصبك؟ الغني، لأن الغني الانفاق عنده مش مشكلة، فما تقولوش بقى أجرك على قدر نفقتك، مش كده؟ لأن الانفاق عنده مش مشكلة. ايه المشكلة عنده؟ انه يتعب، فده بقى نقول له أجرك على قدر ايه؟ أما الفقير فالانفاق عنده أهم لأنه معهوش، فده تقول له أجرك على قدر ايه؟ نفقة. فهمت؟ وفي واحد نقول له ايه؟ أجرك على قدر حبك، مش كده؟ هديك على قد حبك، على قد حبك ليا هديك.